السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نصاوبوا هاد لا بارتي هاد لا بيس ديال التوربو. دونك فيها لا ديفيكولتي اللي فيها هو هاد لا جيومتري، هادي اللي هي انكليني. فوالا دونك كما كتعرفوا التوربو راه خدام كيخدم بلير، يعني ديك لي غاز ديشابمون، يعني كيجيو هنا وكيدور التوربو و ميم طون كيدور واحد بحال يعني هاد لابيس هادي اللي هي، ولكن بالمقلوب، بحيث انه هي اللي كتجبد الهواء لير باش كتعطيه للموتور، يعني باش الموتور يتنفس مزيان، ما يبقاش المشكل ديال يعني قله الاكسجين في الاحتراق. فوالا دونك غنحاولوا نديرو نوفو بيس، نصاوبو هاد لابيس هادي. توجور بلان دو فاس سيركل، الرايون 60. اوكي دونك غادي نديرو واحد ليبيسور ديال 5 ملم انطري. الوغ هنا غادي نديرو واحد ان سيلندر، الوغ الديامتر 20. فوالا دونك غادي نديرو ليه ليبيسور، دونك على طول دونك 60 عاد. فوالا دونك غنديسيني هنا واحد الريكتانجل، فوالا دونك لا كوتاسيون خصني يكون هنا 1 ملم. لا ولكن خصو يجي مع دونك هاد المسافة هادي مع هادي، الوغ تكون 16، لا تكون 17. إيشاب. دونك خص هدا يجي مع خصو ينزل لهنا. الوغ اجتي دي غولاسيون، دونك هاد لو بوين هذا وهذا ندير ليهم فيزيوني. فوالا مزيان، دونك هادشي هو اللي بغيت، وخصني ما يخرجش هذا ابارامون مزيان. دونك خصنا نديسينيو هنا بحيث لحقاش ما بغيناش هاد الخط هذا يخرج، بحيث ان هاد المسافة هادي من هاد النقطة وهاد النقطة تكون واحد. فوالا هادشي الاخر نقطعو. دونك تري بيان وي.
خصنا نحيدو، بغيت انا نجيب هدف يكون هدف الميليو. بوان ميليو نو. دونك كاين مشكل هنا في هاد دونك سباكاف. دونك غنخليه. دونك غنكيتي هاد ليسكيس باش غادي ندير واحد ليسكيس اخر. دونك غادي نكري واحد لو بلان فونكسيون. لو بلان غيكون بعيد دونك 20 لا 30 فوالا. وغادي ندير ليه نورمال. غنكريي نفس الشكل. نقدر واحد القضيه باش نكريي نفس الشكل ماش نعاود نرسمو. غنكليكي على هذا وغادي ندير كونترول سي يعني كوبي، وغنكليكي على هذا لاكس على هذا لو بلان وغادي ندير كونترول في. دونك فوالا كما كتشوفوا. ولكن خصني هذا نموديفيه. غادي ندير ايديتي ليسكيس. دونك لا كوتاسيون هذه خصها تكون فيها 20 فوالا مزيان. شوب سي سا. ويخصو يدور بواحد لونغل. خصني ندورو فيغ بيفوتي. كنمشي هنا فيغ بيفوتي لي زونتيتي. دونك كنختار هاد الشيء هذا سونتر دو روتاسيون. غنختار هذا وغندور دابا ب20 درجة. دونك كنجي هذا فوالا سي بون. غنكيتي هاد ليسكيس هذا باش ندير واحد ليسكيس اخر. دونك واحد ليسكيس اخر بحال هذا. دونك هذا غادي ندير ليه ولا سينو غنكريي واحد لو بلون باراليل لهذا. فوالا 30 هو بالضبط. دونك غناخد هذا غادي ندير ليه كونترول سي. غنكليكي على هذا غادي ندير ليه كونترول في. فوالا سي سا. دونك غنبدلو. غادي ندير ايديتي كليكي على هادي. دونك هاد 20 غادي ندير ليها دونك 10 فوالا. وغادي ندير ليها لا روتاسيون السونتر وهنا. دونك حتى هي ناقص 20. سي تري بيان. دونك هنا غنستعمل واحد لا فونكسيون مهمه بزاف اللي هي ليساج. دونك لا فونكسيون هي هادي دونك كنختار هذا كنختار هذا دونك il y a un problème là-dessus. Je veux refaire. لا ماشي البوساج.
Donc le lissage. Voilà. Donc scatter de l'ebal. Donc on cache les plans. Il me dérange. Donc voici là. Après on affiche l'axe, les axes temporaires. On va dire la répétition. La répétition circulaire. Fonction à répéter. Il y a le lissage. Non, l'axe. L'axe. Le 12. Voilà. alors دونك كاين واحد القضيه خصنا نديروها ان خص باش يخرج لنا الشكل بحال هذا. نسينا ما درناش واحد القضيه ولكن ماشي مشكل. دونك ماشي هنا كان علينا نديرو بعدا واحد لا سيرفاس، واحد لا سيرفاس بعدا عاد كنديرو هاد لا جيومتري. فوالا ولكن سي با غاف. دونك غنحاولو هذا، لا ماشي هذا، ايديتي لا فونكسيون. دونك نو. الوغ غادي نبيرسي، ندير البيرساج. الوغ دونك نا 15. اوكي دونك بيرساج jusqu'au bout، يعني jusqu'à la surface. فوالا نبدل هاد الكولور، هاد الكولور ما كتعجبنيش ديال. دونك كتكون هنا ما يسمى بلي كانلور. لي كانلور غنديرهم بالريكتانجل. بحيث تكون هذه دونك هذه 8 وهذه 6. فوالا غادي نديرو البيرساج حتى لواحد، حتى المسافة ديال 30. اونطري فوالا. ابري غادي ندير لا ريبيتيسيون. دونك فونكسيون ا ريبيتي هي هادي، لاكس هو هذا. دونك هنا 6. Voilà. Donc voici يعني la partie ديال turbo. نسينا هذيك لا سيرفاس اللي كتكون بعدا يعني دغوات، عاد كتجي هذيك لا سيرفاس اللي هي ايروديناميك. دونك لا فونكسيون اللي كتصاوب هادشي ديال لي سيرفاس ايروديناميك هي هادي بوساج باز ليسي. دونك هذا هو الهدف من هاد ليكزيرسيس هذا، نعرفو كيفاش غنستعملو هاد لا فونكسيون ديال البوساج. البوساج باز باز ليسي، ليساج عاد ليساج.
Voilà. Donc, merci.